نعطيك 24 ساعة، القضية هذه تكملها وتجيب لي القاتل حي ولا ميت. Les Van Cleef. Je vais t'écraser comme une mouche. واخا ولا تبزق على حيوط؟ ها؟ انا نبزق، هذا فيلم كوبوي. فيلم؟ ايه فيلم كوبوي، يعني نمثل انا وشنو؟ مثل؟ إيه؟ واش خاصنا غير التمثيل. من؟ هند؟ اليوم وغدا يا هند، إنه النفاق يا هند. ربي يهدي من خلق. جئناك لاجئين من هول ما عانيناه. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. اسمك ساسية؟ ساسية. مثلت من قبل؟ أو مثلت في التمثيل، أنا بديت بكري، بديت في ال primaire. شفا دائما كي تكون عندهم حفلة تاع آخر سنة عيطوني، شفا طلعت مسرحية داوها من القصة هذيك اللي نقراوها في كتابات، كاع يعرفوها هاي القصة، الغراب والثعلب. هذه الغراب كي يكون في الشجرة والثعلب يجي وغراب عنده فرماجة في فمه، وبعد يقول له تعرف تغني تعرف تغني، وغراب آمنوا يا سبحان الله، بدا يغني طاحت له فرماجة كلها ثعلب، أنا اللي لعبت فرماجة. فرماجة. مثلت في التلفزيون، خدمت قبل؟ في التلفزيون لعبت بزاف في التلفزيون لعبت. نقول لك حاجة، جزت في النشرة أنايا، صحابي كي رحلهم عطاهم سكنة جديدة رحت معاهم أنا غير باش نبدا في التلفزيون، وهكذاك وحكمتني la caméra فوق الكاميون، حبطت من الجدار أنا وصاحبي. اسمح لي، ما هذه كيف تهبط؟ لا لا، وعندي واحدة أخرى، عندي واحدة أخرى، عندي بزاف. أنا قلت لك في التلفزيون خطرة حصة كبيرة شاركت فيها أنا، جاو سقساوني على تعدد الزوجات، هذيك الحصة ما حبيتش كاع تفكرها، صارت واحد المشاكل في الدار، درك ما فرات. اسمح لي ما نقدروش لا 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 لا، زيد باش نقول لك ثاني، خطره داونا على السطاد خلصونا، قالوا نعطيكم واحد les plaques رفدوهم، ورحنا رفدنا les plaques، هما قعدوا في الظل، حنا داروا لنا en face في الشمس. عندي مشاركة، عندي مشاركة ثاني ما قلتلكش عليها، دولية في الفيسبوك، وراوني طايحة عليا مدريه، هذه ما قلتها لكش، دارت بزاف les j'aime. عمرك مثلت من قبل؟ لا لا jamais. مانيش نسمع فيك. jamais مثلت. ارفع صوتك، ارفع صوتك. jamais مثلت. ولا جيت. عيطوا لي جيت. روح، تقدر تروح، تقدر تروح. اللي بعده، اللي بعده. السلام عليكم. ما تزعفش روحك، كاين بزاف كيما هذو. مثلت من قبل انت؟ اه بزاف بزاف مثلت انا. تعرف الناس تاع المسرح؟ مثلت، درت ادوار. اه الناس تاع المسرح نعرفهم كامل، انا ما كانش حاجة تغيب لي في المسرح، نحب المسرح بزاف، نعرف كاكي، نعرف الله يرحمه علوله الله يرحمه، نعرف سيرات بومدين، نعرف ادهر، نعرف بجوبي الله يرحمه، نعرف سونيا، نوريه، ياسمينه، فتحه بربر، نعرف بوقرموح، نعرف بن قطاف، نعرف على المحب بشطارزي، بزاف اللي نعرفهم. الله يبارك، الله يبارك. انت باين باين تعرف المسرح مليح، بصح على بالك احنا في المسرح نروحوا en tournée، نروحوا ندوروا، نروحوا المسرحية لعدة ولايات، المدن، يعني نقدروا نقعدوا شهر، اكثر من شهر بلا ما نرجعوا للدار. تعجبني هذه، انا نرجع اللي عندي في الدار هذه ماذا بيا نروح عام انا، ما انتم كي تولوا خلوني تما، كي تولوا تلقاوني. اجري يا جلول اجري، اجري يا جلول اجري، انا الفهيمي ما نسواش، انا متالبني الهم انا يا دهبيه، انا لو كان جيت انا عندهم الحق يسبوني، عندهم الحق يسموني دوني، لو كان جيت انا. عايش في بلاد اخرى، راهم سجنوني طول العمر. ان شاء الله. لو كان راهم حكموا عليا بالاعدام، انا ما نسواش. انا يليق لي الصوت انا. انت يليق لك جبادريه اخرى تطيح على راسك تكسرهولك، تهنيني منك. انت اجري يا ذهبية اجري، طيبي يا ذهبية طيبي، اغسلي يا ذهبية اغسلي، سيقي يا ذهبية سيقي، روحي يا ذهبية ال marché جيبي الخضرة باش راجلك ياكل، روحي اجري يا ذهبية يا اجري. انا اللي نسهل الصوت اللي قبلت براجل كيما انت. او علاه انا واش يخصني انا؟ ها علاه ديكابريو ولا رينو ولا الاخرين خير مني؟ انا المهم في بلادي انا نسوى. انا كان رحت ال football انا نسيك في ميسي، انا يعودوا يعيطوا الساسي. علاه رونالدو يلعب خير مني انا؟ football، كنت في التمثيل ورجعت ال football، تفهم فيهم كل كامل هادو. ال football تفهم في الطب، تفهم في ال maçonnerie، تفهم في الطبخ، تفهم في الميكانيك. فهم روحك شاك حاب. شكون هنا؟ شكون؟ حنا les Algériens. اجري يا الساسي اجري اجري. اجري يا ذهبية اجري. اجري يا الساسي، كنت في السبيطار حتموها عليك. اجري يا ذهبية اجري، عيو فيك والديك وقبلتي بيه، اجري. لا أعرف كيف أذناي ترتشف كلماتي. إنك روميو. أنا لست أنا لو كان جيت أنا لست ذاك هذا لست. ساسي شوية إحساس شوية، لازم تبان تحبها، لازم هذه روميو وجولييت لازم تحبها. أروح أنت وحبها، أروح أنت les sentiments. شوف واش راني نشوف هذا. شاك تشوف، شاك تشوف. شكون اللي جابو هذا؟ شكون؟ اللي جابو يبان ضرب تبصي للراس. ما أدري، لا أعرف كيف أقول لك، لا أعرف كيف أقول اسمي لك يا محبوبتي، إني أكرهه. لو كان اسمي مكتوبا على ورق لمحوته وقطعته. سمحي لي جارتي، كون جيت أنا غير اللقطة هذه خلصها غالية. راك تشوفي هذاك اللي في الحياة fort mais acteur. واش نقول لك، هذا كان فايت تحت الدارة، انا كنت فوق الدارة رميت عليه مدرية تحت فوق راسه. هاك تشوف ضربت عليه مدرية ولا ممثل. تقريتو. واش بيك؟ اسمع، كيف ندير انا باش نولي كيما هو comédien؟ الزهر ضرب هذا عبالك، ارواح واضرب واحد. إنك روميو. أنا لست هذا، أنا لست ذاك يا حبيبتي. أنا لو كان جيت هنا نوض ذلك البغل الذي يشخر. يعطيك الصحة يا ساسي، يعطيك الصحة. كيف جئت إذا إلى هنا؟ وما هي الأسباب التي أتت بك؟ ألو، واش فين؟ يطير بها إلى الأسوار. وين؟ نديك واه. سد من الأحجار. لكن اعتزازي بالشديد بك سيقتل، سيقتلك. وداع الحب حزن يسكن إشراقة الأفراح. لا بمليح، لا شفتي وين وصلتيني؟ لا بمليح. ليتني أودعك. والله ما تحشم، بهدلت بيا وبهدلت بعمرك. صباح صباح إنه النفاق يا هند. شرب دواء. بهدلت بعمرك وبهدلت بينا. هذاك تمثيل، هذاك لعب. وش داك، وش داك الحاجة اللي خطياتك، وش داك؟ ها وهذيك ممثلة يمثلوا معاها الناس، تقبلها تلعب معاك هذيك. انا اللي جبتها، جابها المخرج. قولهم ما نقبلش، ما نلعبش معاها سيدي. ايو تعرف انا كون جيت انا وكون ربي وكنت ممثلة نوريلك التمثيل كيفاش. والله العظيم وحده كيما هذيك déjà ما تقدرش توقف معايا خلاص، غير ما حبلها يحبلها. ما نقبلش اللي جا انا يخدم معايا، وما نقبلش السيناريو اللي كاين، وما نقبلش المخرج اللي جا. زعما نروح نلعب معاهم نبدا نقول لهم نحو الناس ولا كيفاش. هذيك جابها المخرج ووصى عليها ال producteur المنتج، قال لهم هذه لازم تلعب، وال sponsor يعيط، لو كان نقول لهم بدلوها يبدلوني انا. فرحان بروحك، شفت الناس كيفاش كانوا يصفروا عليك وبهدلوك؟ ها شنو يصفروا عليا؟ كانوا كاع يصفقوا عليا كي كملت. كي حاله يا اخي. زيد على راسك انا وقيلا هبلتي انت، ما حبيتيش تسكتي كامل. كملي كملي بهاد العقلية وراح يعيطوا لك، ما يعيطولكش كاع، وفي الاخر يكرموك بسنيوه تاع النحاس ويجيبوا لك كيسان تاع الماء هذوك. لا بها لا بها، لازم لعبتي.